عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كلكم بخير. زي ما انتم شايفين كده ما شاء الله انا عاملة معاكم النهاردة محشي كرنب. بسم الله ما شاء الله عليه. بتمنى اللي يشوفني لاول مرة ما ينساناش في لايك واشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم مني كل جديد. ودي كانت طريقة سهلة وبسيطة والله ما خد مني اي وقت خالص. زي ما احنا شايفين كده ما شاء الله شكله اصلا تحفة من غير ما اتكلم واقول حاجة. ما شاء الله ده كان معمول بشوربة لحمة. تعالوا بينا يلا يا حبايبي عشان اوريهولكم واحنا بنعمله مع بعض. طبعا الجو اللي احنا فيه ده وانا عايز محشي ده حاجة اكيدة يعني. تعالوا بينا يلا. زي ما احنا شايفين يا حبايبي انا هقور الكرنب معاكم اهون. ما شاء الله طلع معانا على طول اهين وما نسيبش اي حاجه جوه. زي ما احنا شايفين كده ما شاء الله كرنبويه بيضه وحلوه معانا خالص ما شاء الله عليها، وهتفرط معانا ورق. هعمل برضو التانية معاكم. احنا شايفين كده يا حبايبي انا معايا الحله على البوتاجاز هي فيها ميه غليانه، اهم حاجه الميه تكون غليانه، وحاطه فيها ملح ابيض بس. وحطيت الكرنبايه معاكم اهي وما شاء الله عليها ورقها ابيض وجميل، وهوريها لكم برضو وانا بطلعها وبقطعه معاكم. الكرنب طلعته معاكم اهو يا حبايبي ما شاء الله. شايفين ما شاء الله سليقه حلو قوي زي ما احنا شايفين كده اهو يا حبايبي ما شاء الله. دي مش الكرنبايه كمان كلها، ده في لسه فيها، فانا حطاها برضو كمالتها في الحله واوريها لكم برضو. ما شاء الله عليها الكرنبايه الكبيره دي انا مفرطه ورق حلو قوي ما شاء الله. دلوقتي يا حبايبي برضو انا بقطعه معاكم اهو زي ما احنا شايفين كده. انا قطعت طبعا شويه، انا بقطعه وانا بقطعه معاكم بيتقطع معانا حلو اهو. التقطيع ده كده حلو ما شاء الله. شايفين يا حبايبي ما شاء الله بيتقطع معانا حلو ازاي. بسم الله ما شاء الله عليه. سلق حلو زي ما احنا شايفين كده. وده كرنب ما شاء الله كرنب بلدي يعني ايه ما شاء الله عليه. إيه مسكر في الشتاء وبيبقى طعمه حلو قوي. انا ما شاء الله وانا واقفه بقطعه ما شاء الله عماله اكل العنق ده. العنق ده ما شاء الله بتبقى حلوه قوي ومسكره في الشتاء. هو الكرنب عامه اصلا حلو قوي في الشتاء بسم الله ما شاء الله. وطبعا الشتاء عايز المحشي بيدفي بقى وكده ما شاء الله عليه. انا طبعا انا هقطع بقى الكرنب يا حبايبي واوريهولكوا برضو وانا بعد ما اخلص وكده. كده ما شاء الله بحط طبعا الاخضر لوحده والابيض لوحده عشان ما اجحش طبعا. ما شاء الله بيتقطع معايا حلو ازاي. ده يدل ان هو مسلوق حلو. اخلص انا بقى الكميه دي كلها وارجع لكم برضو تاني اوريهولكم بعد ما انا خلصت وكده. خلص انا الكميه دي يا حبايبي وارجع لكم زي ما قلت لكم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. النهارده يا حبايبي هعمل معاكم زي ما شفتوا كده المحشي الكرنب. معايا بصل اهون في الحله ما شاء الله وقطعاه تقطيع حلو كده. طبعا انا ما بحمرش البصله قوي كده حلوه، فانا فرمه الطماطم وانزل كده دلوقتي زي ما انتم شايفين كده ما شاء الله. الطماطم حمراء بسم الله ما شاء الله كده زي ما انتم شايفين. انا يا دوبك فرمت الطماطم وحطيت فيها قرنين شطه احمر وما صفطهاش. انا تقليه المحشي ما بصفيش الطماطم بتاعتها زي ما انتم شايفين كده. هسيب طبعا الطماطم تتسبك واوريكم هنعمل ايه تاني. كده يا حبايبي التقليه اتسبكت معانا اهي زي ما انتم شايفين ما شاء الله. التقليه حلوه وحمرا قوي ما شاء الله عليها. شايفين يا حبايبي كده خلاص ما عادتش عايزه حاجه. هنزلها طبعا بقى تبرد شويه واوريكم برضو هنعمل ايه تاني. ما شاء الله اهم حاجه في محشي الكرنب او في اي محشي تظبطي التقليه بتاعته وتحطي له كمون. الكمون بتاعه يبقى حلو قوي
كده زي ما احنا هنحط كده ما شاء الله. اهم حاجه في المحشي بالذات بيحب الكمون، الكمون بقى والفلفل الاسمر. انا دلوقتي حطيت كمون، لسه هحط برضو معاكم الملح زي ما احنا شايفين كده. حبايبي بعد ما التقليه اتسبكت معانا حطيت الرز وخرجت الكزبره اهو زي ما انتم شايفين كده، وحطيت الملح وابدا ان انا اقلب كده واحده واحده. اقلب انا بقى يا حبايبي الكميه دي كلها واوريها لكم برضو وانا بعمل. شايفين يا حبايبي انا قلبت المكونات كلها في بعضها هي ما شاء الله. لون التقليه حلو قوي وحمرة ما شاء الله عليها، وحطيت الملح بتاعها والكمون ما شاء الله. اهم حاجه في تقليه المحشي تقلي التقليه حلوه وتحط الكمون بتاعه حلو زي ما احنا شايفين كده. تعالوا بينا يلا يا حبايبي عشان نحشي. حبايبي في الحله هحط البتاع بتاع الكزبره دون. اللي عايز يحط بصل، اللي عايز يحط طماطم، اي حاجه يحط. ورق كرنب اخضر ماشي، انا بحب احط العيدان بتاع الكزبره. وهبدا الوقت احشي بقى معاكم كده يا حبايبي. انا بلف المحشي معاكم اهون. ده كده اول سطر معايا في الحله، هكمل اني بقى الحله كلها واوريها لكم. شايفين ما شاء الله الصابع ملفوف حلو ازاي ما شاء الله، لا هو كبير ولا هو صغير، عشان ما يفكش منك تلفيه حلو قوي زي ما احنا شايفين كده ما شاء الله. اكمل انا بقى الكميه دي كلها وارجع لكم تاني. كده يا حبايبي انا خلصت خلاص لف الحله كده ما شاء الله. شايفين يا حبايبي ما شاء الله ما فيش صابع فيه عينه وجعاه ما شاء الله عليه. شايفين يا حبايبي ما شاء الله، والحله حتى مظبوطه. تعالوا بينا يلا يا حبايبي هنزود المحشي دون شوربه لحمه. معايا شوربه لحمه اوريها لكم وانا بزود المحشي، واوريكم هنا بحط يعني الشوربه بتاعته بتبقى قد ايه. تعالوا بينا يلا يا حبايبي. اللحمه معايا اهي يا حبايبي زي ما انتم شايفين. هزود بقى دلوقتي المحشي الكرنب. تعالوا بينا يلا يا حبايبي نزود الشوربه الحلوه دي بتاعت اللحمه. انا دلوقتي يا حبايبي بزود المحشي اهو زي ما انتم شايفين يا حبايبي. شايفين ما شاء الله انا حطيت الشوربه اهو ما شاء الله كده. القعد بتاعه حلو، هعلق عليه دلوقتي واسيبه يستوي بقى معاكم واوريهولكوا برضو بعد ما يستوي. ما بحبش اكتر الشوربه بتاعته، هو كده ما شاء الله عليه بيبقى مفلفل وجميل ما شاء الله. طبعا الشتاء اللي احنا فيه عايز محشي، مش عايزه اقول لكم بقى. دي كده يا حبايبي النتيجه الاخيره كده زي ما انتم شايفين ما شاء الله. شايفين يا حبايبي المحشي طبعا ما شاء الله، مش عايزه اقول لكم ريحته جايبه اخر الشارع. بسم الله ما شاء الله عليه. بتمنى الفيديو بتاعي يعجبكم، وما تنسونوش في اللايك واشتراك في القناه وتفعيل الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. اتفضلوا معانا بقى، مع السلامه.